اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، فتباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. أنت القوي ونحن الضعفاء إليك، أنت الغني ونحن الفقراء إليك، أنت المذل ونحن الأذلاء إليك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، ولا تخيب فيك رجاءنا يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، وابعدنا عن كل عمل يقربنا إلى النار، وأدخلنا الجنة هي دار القرار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم لا تجعل لنا في هذا الشهر الكريم ذنبا إلا غفرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، وتقبل منا صالح أعمالنا يا رب العالمين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك، اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم قنا فتنة القبر وعذابه يا رب العالمين، اللهم قنا فتنة القبر وعذابه يا رب العالمين، واكتب لنا الخير حيث كان يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.